بسم الله الرحمن الرحيم. هشرح لكم النهارده كام حاجه في الاعدادات كده بالنسبه لايمو الاوسوكام لكل من بيستخدم انجما، اجهزه الانجما، اجهزه البي اوت الرسمي، اجهزه الايكون اللي بيستخدم اوسوكام او انكام، حتى الاكس كام 3 بتاع الايكون، كل من بيستخدم اوسوكام يعني عموما. اول حاجه لازم تخش على الاوسوكام عندك، لازم تكون عارف الاي بي اللي الريسيفر بتاعك سحبه. الاي بي اللي هو سحبه من الراوتر بيكون عن اغلبيه الناس بيكون 192.168.1 دوت اي رقم في الاخر، انت اللي بتعرفه من الريسيفر نفسه. لازم تكون اللابتوب اللي بتستخدمه يكون واخد انترنت من الراوتر اللي مدي الريسيفر انترنت. تمام، تكتب الاي بي بتاع الريسيفر بتاعك هنا. انا هكتب الاي بي بتاع الريسيفر بتاعنا الخاص بيا 10.0.0.33، ده الاي بي بتاع الريسيفر بتاعنا الشخصي. بعد ما بتكتب الاي بي كده بتعمل نقطتين فوق بعض. بعد كده البورت بتاع ايمو الاوسوكام 4 8 الانكام مثلا 81 سيام، يعني ده البورت بتاع الاوسوكام اللي هو 4 8. بعد كده بتضغط انتر، بيفتح لك ايمو الاوسوكام قدامك كده. تخش على كونفج، اعمل الخيارات اللي فوق دي زي دي كده بالظبط. عندك هنا اللي احنا بنعمل عليه الشرح اللي هو السكيب CWS، علم عليها هنا. دي علم عليها هنا، دي لو موجود هنا حاجه شيلها وعلم على دي خاصه بايه. لو الناس يعني اللي حابه تعرف، دي اللي هي بتعدي لك الباقات اللي هي حجم شفرتها كبير، زي مثلا عندك الالمانيات على يوتيوب 9، عندك حتى على الهوت بيرد في قنوات من البولنديات زي قناه 1 وقناه سبورت 1 وقناه سبورت 2 وكام قناه كده من البولنديات، ده حجم شفرتها بقى كبير. دي عشان تشتغل لازم تكون معلم على دي وشايل اللي هنا. معلم على دي يعني انت كده عامل لكل اي باقه حجم شفرتها كبير او باقه هتتغير فيما بعد، فخلاص انت يعني كده هتشتغل عندك اوتوماتيك، انت معلم على الاول. بعد ما بتعمل كده وتشيل اللي هنا وتعلم على دي، بتنزل تحت خالص وتعمل حفظ، ودي اول خيار. بعد كده لو عايز بقى سرعه فتح كمان في القنوات عندك تكون كويسه وتحس بفرق في الاوسوكام بتاعك ان هو مميز، خش على الدي في بي دي الخانه دي. عندك اللي هو الريكوست مود، بص اعملها الخيار رقم 1، دي اعملها الخيار رقم 1. اللي فوقيها دي خليها 0 عادي، دي المهمه اللي هي ريكوست مود، خليها الخيار رقم 1. بعد كده بتعمل حفظ، سيب برضو من تحت من هنا. تمام كده خلصنا الخيارين دول. هتخش على فايلز، بعد كده اوسوكام دي في بي، كأن ده مش موجود عندك. تخش على اوسوكام دي في بي. تمام، هسيب لك انا اللي هو اللي هيتحط هنا ده، هسيبه لك في التعليقات في الفيديو. هتاخده كوبي زي ما هو بالظبط وتحطه هنا بيست بلس. تمام، تاخده كوبي زي ما هحطه لك بالظبط في التعليقات وحطه هنا ايه بلس. وبعد كده تعمل حفظ. بعد ما بتعمل كل حاجه يعني عملت اي حاجه لازم تعمل حفظ وراها عشان اللي عملته يتحفظ. تمام، بعد كده بتخش تعمل ريستارت، تخش على كلمه ريستارت هنا وبعد كده ريستارت اوسوكام. كده خلاص هيعمل ريستارت. كده كل اللي انت عملته اتحفظ. اي باقه ما كانتش شغاله معاك تلاقيها شغاله، سرعه الفتح هتلاقيها معاك ممتازه. يعني جرب الحاجات دي وان شاء الله هتنفعكم. كان معاكم اخوكم محمد يحيى، شكرا.